بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الله يلي بأمرك الشام ليلتم، يا من جمع يوسف مع أبوه يعقوب، يا الواحد اللي بالخفيات تعلم، وامر القدر عندك على اللوح مكتوب، وامر القدر عندك على اللوح مكتوب، وامر القدر عندك على اللوح مكتوب. يالله عسانا لجل الإسلام نهتم، وقلوبنا تثبت على الدين والتوب. هذا زمان فيه زاد البلا وطم، وابليس يبغى برقه دوم منصوب، وابليس يبغى برقه دوم منصوب، وابليس يبغى برقه دوم منصوب. تكفون يا اخواني ترى الشر قد عم، دام الفتن زادت ترى العلم مطلوب، والشرع ما يعرف ويدرى ويفهم إلا بعلم صاحب الجهل مسبوب، إلا بعلم صاحب الجهل مسبوب، إلا بعلم صاحب الجهل مسبوب. وأقول للي يطلب العلم تسلم، واصل طريقك وانشر الدين بأسلوب، واحذر على بعض المشايخ تهجم، واللي تنقصهم كسب قلبه ذنوب، واللي تنقصهم كسب قلبه ذنوب، واللي تنقصهم كسب قلبه ذنوب. وش انت حتى تبدي السب والذم، وتقول هذا عالم كله عيوب؟ اعرف ترى العالم جنابه يحشم، وله بعن درب الزلل دوم محجوب، وله بعن درب الزلل دوم محجوب، وله بعن درب الزلل دوم محجوب. اللي يجتهد واخطأ ترى اجره يتم، واليا اصاب المثل هجرين محسوب. ويا اخواني الجمعة على الدين مغنم، والاختلاف دمر ديار وشعوب، والاختلاف دمر ديار وشعوب، والاختلاف دمر ديار وشعوب. وصلوا عدد ما خيم الليل واظلم، وعداد دمع في دجى الليل مسكوب، على نبي يتبعه كل مسلم، ومن صد عن دربه من الخير مسلوب، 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 ومن صد عن دربه من الخير مسلوب. يا الله يلي بأمرك الشام ليلتم، يا من جمع يوسف مع أبوه يعقوب، يا الواحد اللي بالخفيات تعلم، وامر القدر عندك على اللوح مكتوب، وامر القدر عندك على اللوح مكتوب، وامر القدر عندك على اللوح مكتوب. يالله عسانا لجل الإسلام نهتم، وقلوبنا تثبت على الدين والتوب. هذا زمان فيه زاد البلا وطم، وابليس يبغى برقه دوم منصوب، وابليس يبغى برقه دوم منصوب، وابليس يبغى برقه دوم منصوب. تكفون يا اخواني ترى الشر.